السلام عليكم البنات. اليوم تا انايا قال لك بغيت نجرب mini vlog و mini vlog. اختي، شكون اللي كتبغي نهار الحد؟ انا لا احب كاع ايامات الله، ولكن ما كنبغيش نهار الحد كتكون فيه تماره والشقه. المهم، هذا النهار عندي الجميع ديال الماريو. قبلت قبل ما نمشي نبدا الطويان ونحيد الحوايج اللي خاصهم يتحيدوا، غادي نصب الغدا. درت شوية د اللحم. لا ورينا نوريكم. هم ما تدوش على البصوله، عزيزه اختكم عزيزه عليها البصله وكتختار المرقه كتجي زوينه، حيت بغيت ندير شوية ديال الخرشف، ماشي ديال الخرشف. شوفوا عباد الله، الربطه ديال الخرشف في فرنسا، في المغرب كتجيبي ربطه الخرشف يلا تقدي تشديها بيديك. تبارك الله، زعما بلادنا زينه. المهم، درت هاد الاكلة هادي كتعجبني وغادي نديرها لخويا حتى هو مسكين، حيت في l'internat وقتلاتو الماكله ديال la cantine. قال لي فمي بسال. المهم، معايا هو دابا السبت والحد، ان شاء الله يمشي غدا، غادي ندير ليه طويجين مغربي ديال الخرشوف. البارح درنا la raclette وبقات هاد البطيطه. علاش اختي غادي تضيعيها؟ غادي ندير لها شوية ديال الحليب وشوية ديال الزبده، شوية ديال البزار وشوية ديال الملحه، وغادي نردها une purée. ما كاينش لاش نضيعوا النعمة ربي سبحانه وتعالى. انا شحال هادي كنت كنضيع بزاف. واختي، بغيت غير نسولكم، شكون اللي قرات على التوالد ديال الاواني المنزليه؟ يقولوا لي اللي قرات عليه تقول لي. في الليل كيكونوا شويه، في الصباح كيوليو بزاف. علاش كيوليو بزاف في الصباح؟ ها نتوما، ها البارح هادشي كله دار في ال machine باش يتغسل، واليوم شوفوا شنو صابح. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش كيتزاوجوا في الليل؟ كيصبح هادشي كله هنايا. الحمد لله. المهم، غنسالي، غنخوي الماكينة وندير فيها المعينات ونمشي نقضي شغلي. الله يعاوننا في هذا النهار الحد، يعني الخدمة في الدار والخدمة في الزنقه. الحمد لله على كل حال. المهم، هنايا اللحيمه ديالي راه درت لها العطريه ديالنا المغربيه. غادي يجي واحد الطاجين ان شاء الله زوين الا بغى ربي، ولكن في الكوكيو، داكشي ancien moderne. وهاني اختي المريقه ديال الخرشف هي طابت، بديتها غدا وكملات عشاء. المهم، داك الربيطه ديال الخرشف ما كفاتنيش وزدت la céleri، الكرافس. عرفتي دوك عروشه الغلاط ديال الكرافس كديريهم كيجيو فحال الخرشف، جاو روعه. Alors là, et d'un seul coup, je me retrouve devant une étagère faite sur mesure avec des têtes de mannequins portant une assiette. Elle me donne de manger et de manger. Bon, bon état.